ሰላም ኩራት ቤተሰብ ኪያ ኤንድ ኬቪ ሚዲያ ከመይ ትኾኑ ፀጋጣናኹም ኣብ ርሑቕ ኣብ ቀረባ ኣብ ውሽጢ ኣብ ደገ ዘለኹ ብምልኣኹም ከመይ ትኾኑ ፀጋጣናኹም ኣሕና ዳሕና ኣለኹ ኣነ በተለይ ቤተሰበይ ብምልኦም ቆልዓይ ሰበይተይ ዳሕና ኣለኹ ፅቡቕ ኣለዎ ዳጋጣዕኖም ኣነ እውን ከምቲ ንሕና ፅቡቕ ፀጋጣዕና ኣለና ፀጋጣዕናኹም ፅቡቕ ክትኮኑ ይምነየልኩም ኣብ ርሑቕ ኣብ ቀረባ ዘለኹም ብምልኦም ኩሉ ግዜ ሰናይ ትምኒትኩም ኮሜንት ትፅሕፉና بوشت بس مرت صحفنا كل جزء يصحنا كأول نقرمنا إن الموضوعكم نقرم لنا نستحقنا الغصالي بيبو وديك عاوز يكون يسحق الله إن كرات بس حق على بيخات بتشغل غير كرات بيتسل بتعمينا نمسكناكم نكيات إلى أكل شو عتش في جلي مصاحكم بتعمية كمسكناكم دلي كرات بيتسل كيا ميديا كيا إند كيفي ميديا مالتي كرات بيتسل كم يدخل تجد أنكم يدخلون يوم الجمرة تجد مالو لكم مسلامكم كسانتكم رحوان كسانتني من يلكم لما أنتي أرجعت أم خويني بحدش برنامج أنا كياتي متيكم اليوم كيا أنت فلت أنا جدي فلت أيه نمن تايسي نقول نستيت تزبها نجاري جز آخر عرب لبها نجارنا أنتي حفتنا كاورحو أو كراون خويني نكيالك نجاري كاورحو كاتجري وزاي مالت حنت قنقنا حنت نقدرنا حنت بحالنا حنت ساعة كل نقدرنا حنت عين القنا إتراو تحفتنا شمي يتعقب لي إلى زلا أختني حفتنا نحكيها سبرايز تجاورا زلا أختنا حفتي thank you نقولكم أنا يمسكناكي فتاري تايل بحن أفيني بايزوي تحسب من رأى زي ما قال حسابي تفكرنا بزوز أتك أنا أقول لك يدرلي بس اللي هذي كرات بيسوينا بزوز أتك لكي كذا جل كياتي تويعهم أول حلي سلام ونكتب لكم أنا لا تسبرايز تزقل بقى سبرايز كسر حتى لو كقد أم كوين قرط كوين بالتسعة مخنات لو زخون سرحتي كم حزنا كذا كوني رأي كياتي لما نقرأتكم يرأي من جلت حكمنا أنا أقولكم كرتس لزولكو أقدامي سلك دولة بجسر حليلة لو جزء طبعا اللي بجاج هي لم تيجينا كياتي أقدام كوينو نشتي قراح إذا أفتو بريمو يسكون دي جزء أنا نشتي أتينا كتوه عاية كرات بيسوي مش كياتي نوج كنت من تايت الكوني سبريز معي ولا يكون كيا قرر راسل تهركو تدلي تحت يعني تدلي تلوه سلسته هركي أجد أمتى سبرايز تقبل كعاد حافتنا إرتراوت حفتنا إذا أخذت جبر اللي نعي بس لنا كل جزء إذا أيه سريز خلت إذا أجد أخذ سبرايز جبر اللي سنتزتني كأتيك توعى صنجين بحدث أنه مساي كيا نعبا كأتي بيبي دكتور مزاده بيبي مدكتور نشتري إياه بيبواي تخيل من المساجم يولي كرات بيس من تايس زي كيا إند كيبي ميديا إنا سلام باليوم بجمرة سلام بتساهم ياكم حلاتكم يا بزلهم وسلامكم بزحزح خيري تركوا خير لله يا كيانا كيبي كيانا كيبي ميديا كيانا كيبي ميديا يا شو عتشحت إحنا نعصر تشحت إحنا فاميلي بيبي لا هي يسرح كات بيبي أكتامي بينو خوني دلي أنا تجري اللي قلعة نمتى تفكر خوكي جزاك ملأ كسح أنا خوكي يو تبينا نسأله قول له علمي تقول هاو يوم نعرف بيتسوي تبي خلوه كرات بيتسب أقعد أم كوينو قلعة يوتيوب سلسلة يفكرنا نسأله غيرنا له أمبي بيبي أقعد أم ليش كاشد شو حل الدحر ديو كعامة الدحر بكاميرا نمسكنا لمن تايس كذا نشتي قلعة الكاميرا إيه فكري يوتيوب لا وارنينج كيوني ناي ناتمكت كريستنوم وارنينج كيوني متى أخذ زهرني ناي سلزي كرات بيتسبي نكيا كيفي بيتسب مالت ناي بيشوي هنا كياتي أقدامي لما أنتي نكيانا كيفي ميديا مجمرة سلام باليومنا لما أنتي أنا بزح الكيفي كذا
شيء لما أنتي قد أم خوينو لا خيل كورت بعد كداني لا يكون سبرايز ولا قط خونه قد أمي بزنور هو سرت فلت اللي أخي نفس ساعات سو حكمنا هذا كذا من جلتي خد نيرة سلازي نفس ساعات سو أنا خا تمشي خالي بوتي نفتي تلتلها إن خزجين أقعد أمي أو لا أرزق يفتل تفرح بلدنا حنتي إرتراوي حفتنا شيء ما يتعقلي زولتنا حفتنا إرتراوي تيلك سلازي إذا إرتراوي حفتنا حنت قانقنا حنت بحلنا متشم زي تغير قانقنا بحنت عينت قانقتنا جرنا حفتنا نكياتي كما يدسكو لا يكون مو سبرايز برلي إذا نقدر جاك زي خلاتي إذا نقدر كرئكي كياتي أقعد أمي سخلت فوتي مهان كيف اللي تيا أقعد أمي جن قري مني بزي سبرايز براس للتلس قري مني نا كتقمته قمتي ويلو خنا حامل كذا كراح بس ويلو خنا قحا وين لو خنا قحا ما لو خنا قحايم قمتي إلي كده نقول قمتنا أقعد أمي أو زي دورت بشنا لا كت نا كرات في البيت سوي بيبلا ترجع مرباش كون بيبودي تأهم كان ده أي تقمتي كده بتشعل كده كرات بيت سوي أقعد أمكن ذا ستوتا ذي أيام سبرايز تقدر له ذي أيام كذا خدمتي أي تخلي بتعمي أبدي حنيا أو بيانس جيم بترجع جامي كياته ينقرأ كله خويا بتعمي يختفوتيها طبعا عارف قري من يفوت عائلاتنا لعرفت حفنا بلوت أتكلنا لكم كياته خفتر كورات بيتسب أقعد أم خوين زيادة ترأيه كأو نقرأكم ينبي كياته مقارنجا بتعمي أكيد فوتنا مقارنجا كورات بيتسب مقارنجا بتعمي أتفوتي كيا مقارنجا بتعمي أتفوتنا إتراو تحسنا بلوز إتكل في كيا تلا كنت مقارنجا أجدي أكلكي يعني ليه كورت حفتنا ولا أحسن اللي تلو وعليك عجب مالك يعني ساعة نشتي حتى ربي لما حتى ربي ناتنا قرمو يمكن بلوز إتكل كفتي معي فت أديالس إرتراوي تحفتنا أقاش يا مجمرة جزيئة بتمرك ميديات فلتكي كذي أنا عمنا كيا ميديا بحدش مسخمني دسلول مرجخمني ناس كل جزيء كومنت صحف اللي بمسنجر لتلا خلي داي مكياجين كذي أسفلتها أنا كورات بيحسن أقعد أم خوينو ولا أنا أخيس للعيال كيا أنا بعلتي بعلكو يعني اللي حتى معي مرة قبل يبدأ بجركي ثانك يو أقعد أم خوينو أو أقعد أم خوينو سويدن يعني كاو سويدن بسلام عدايت ملسا أمين عملت مرة قبل لنا نحر لي ولا دخلة بسلام مالتي لأنا نسلخي نحر لي دخلة بسلام لا دكتور مسكي كده متى تسلم فضلك أنا كورات بيتسو تاريخ الدليل نعنا فوتيخي أخويركي زنجر زي محساكي بتعمي دسيل نعنا يغني لي بشم كياتي بشم بعد كده أنا لون بتعمي الفوتيكم اللي خرجكم من حواتي بملوكمنا أنا كلكم اللي تايديس فوتيكمنا مرج أنا خوينكم تمرت ميديا كيا كيفي ميديا رأيكم سنة تجار بمجواركم دسيلني فتاري مرقة بلوز أتك كبهات الله آمين لولو أنا مخنات بزحيم نمنتايسي كل جزء أنا خوص خلهم دستنيا نمنتاي فتاوي لا يجن الله كل لا أتاوي this is إذا وعدوا نعيه مهما هريه مهار نجري لاي خالت زلت كم كفر بزح تمرتي بكائنا كورات بيتسوي كيانا كيفي بيتسبب ملوهم سلاهم لسأنا أنا قريلي شالهم بزح تمرتي أنا مهارنا شالهم أعوي درجة خمس إحنا شالهم
كيانا كيفي ميديا بتشاري خون تمرت ميديا عاود درجات إحنا أبوزح كم نجارات إحنا شاء اللهكم مهارتن كمهارتن كوينا كنبرنا لمن تايتلكم سبي متشم أي كير متشم أي لوت سب نعم نساي غير ناوس واتي غير سب مخان كابتشا سب محجز بكينا كياتي جن عويلين أولكم سنايو نعاقتكم مريء أتكأ تصبقون عاقتكم حتى إلى بلوتوس أيتكألكين وزي كيانا كيفي ميديا مرجعهم تمرت ميديانا كيانا كيفي ميديا يكون كل جزء تمسجن أو تمرت ميديا زناقرين كل جزء تمسجن نورلو وزي عيسنا كلمنا عيسنا سلام سنة رهوة كل عيسنا كيانا كيفي ميديا مرجعهم يكون تمرت ميديا مرجعهم يكون كورات بيسب باي باي